ربوق ربوق كاسد قلبك بالسوق. ربوق ربوق حاجة تضلك معجوق. ربوق ربوق كاسد قلبك بالسوق. ربوق. شحات نوري عند بوري ويحط فران هفيين، هذا هو المستر دبلان. نحن سألنا عنه القنصل مطرح ما كان، قالنا هذا كل عمره بيع عناني. فيا أصحاب الشرف بيات البنات بهالضيعة، من حين استلامكم هالمكاتيب لا تستقبلوه، لا هو ولا سمساره الحكوجي ابو فارس. يا عيب الشوم عليكم، شو انعمت قلوبكم تتجوزوا بناتكم لواحد غريب مش معروف قرعة بيو بنين، وفي عندكم بهالضيعة شباب بيصفوا رقبته مثل هالأشراف سبع ونصر ومخول. انخجلوا. الأمضة الأمضة. شو بحط الأمضة يا سبع؟ بدناش نمضي أسامينا، خليها مشكولة. فإذا نحط الجمعية. أيوة نحن الجمعية، وهلا بتكتبوا شمية مكتوب منه، وبهالليل بتبرموا على كل بيت عنده بنات وبتشلحوا له مكتوب من الطاقة. الليلة بدنا نفرط له المسحة. وهم وهم، شو هالوهم؟ ولو كل أهل الضيعة مشغولين بالمستر دبلان، كلهم بدهم يجوزوا بناتهم. الحق على هالشايب ابو فارس اللي داير فيه من بيت البيت يتغدى ويتعشى على حسابه. بسيطة بسيطة، خلينا نهدوا قدام الجمعية. بدنا نعمل إرهاب. لا تنسوا لا بيت اللي عنده بنت، اللي عنده صانع، اللي عنده بقرة، كلهم تشلحوا لهم كتيب حتى ما يغشون هالنور الأندبوري. يلا يا شباب، نحنا نحنا ونحنا نحنا لولا نحنا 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 ونحنا نحنا لولا نحنا نحنا رجال الجمعية، جمعية الإرهابية، نحنا ضد الغربية اللي بيحتلوا مطارحنا. نحنا نحنا ونحنا نحنا لولا نحنا رايحين نحنا نحنا مشتدين نحنا نحنا عم بنغني حمقانين وفوق النجم تقطعنا. نحنا نحنا ونحنا نحنا لولا نحنا نحنا نحنا. زيارتك بألف زيارة يا مستر دبلان. أنا بشكر الشيخ أبو فارس اللي عرفني على هالبيت، مدموزيل سلمى والست شو اسمك؟ لطيفة. الست لطيفة، I see. وحياة معزتك يا مستر دبلان انه بنات الضيعة كلهم بكفي وسلمى بكفي، بنت راقي وبتفهم وبتلف فيك اذا انوجدت بمجتمع كبار. الله يخليك يا عمي ابو فارس. ولو يا سلمى، وان شاء الله يتم اللي بفكرنا يا مستر جبلان وتصير صهر الضيعة وبعمر لك فيلا على هالمطل قد قلعة بعلبك. شوف يا مستر دبلان، لو ما الله راضي عليك ما كان وقعك بين ايدين هالشهم الشيخ ابو فارس، تعرفك على هالبنت الحلال يلي انت اول شاب محاكيته. ليك ليك كيف احمر لونها، يا حرام بعدها بتفهمش بهالشغلات. Yeah, I see. وأنا كمان عجبني الشعر الأحمر مثل ممثلات هوليوود. هيدا خلقة ربه، وهي إذا أخذتها معك لهيك البلاد ما بتنعرف. بتريد نمشي يا مستر جبلان؟ Yes. لوين عمي أبو فارس؟ معزومين على العشاء عند بيت المختار. طيب بتشرفونا بكرة؟ شو يا مستر جبلان؟ Well، منشوف بكرة. رح نجي رح نجي. أبو فارس نحن قرايب، أبدناش تغيم هون وتشتي غير مطرح، هقتو بنام على ايدك. ما بيصير الا على خاطرك، ما تخافش. يلا مستر جبلان. Good night. مع السلامة. شفتك يا سلمى قديش عجبه شعرك لما صبغتيه احمر، دايما اسمعي مني. بس شايفتلك بيت المختار عم ببوبوله تيلزقوا له بنته. انت سايري ابو فارس وما عليكيش، راح يصير عمرك 30 سنة بدك تضلي بلا جازة. وهيئته بارد. بارد؟ بكره بيحمى، منوقف له ربوق. ربوق؟ مين؟ في غير سبع؟ بكره بنعزم سبع على السهرة وبتصيري تحكي قدام المستر دبلان، بيتحمس وبيخطبك، هيك الرجال. ليكي هالمكتوب بالطاقة، مين شالحه؟ اسمعي تشوف. شيخ؟ شو بقول؟ لا لا كله مثبت بالمستر دبلان وابو فارس. مش ممضي؟ في امضى الجمعية وبيقولوا انه سبع ونصري ومخول بيسوا رقبته. قولك مش هن مقهورين منه؟ إذا كان هيك نجحنا، المهم هلا نلاقي سبع. بيقولوا لي سبع وجماعته عم بيسهروا عند ليلى بنت المعلم صالح. انا رايحة افتش عليه. نحن نحن الأولاد، نحن راجعين، نحن نحن مبسوطين، نحن نحن عم بنغني فرحانين وفوق النجم تبطحنا. نحن نحن ونحن نحن الأولاد، نحن نحن. الله يبسطكن يا شباب. ايش بدك يا لطيفي؟ وين كانت هالسهرة؟ بكره بتعرف وين كانت، بكره بيفقع اللغم وبتفرض المذبحة. سبع، اسمح لي بكلمة. تكرم عيوني، انطروني يا شباب. قولي يا روحي قولي. ولك يا سبع، هالبنت رح تجن فيك. أنا مجنن 1000 وحدة على شكلها، خليها تفقع تستاهل. بس مش أصول، هي بتحبك وأنت بتحبها. أنا بحبها كمان. ميني؟ سلمى. يي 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 هالعبدي بدي اياها. روح روح شوف كيف صارت شقرة حمرة. شو عملتي لبويا؟ أشرت؟ صارت مثل الارتستات. وزغرتي لها تذكرتها؟ سكوت سكوت، ايه روح بكره بصر لها بالقهوة. ايه ايه اليوم ايام العرسان في غير المستر دبلان صار طالع بكل الفناجين. هي بدها من هالشكل، مروق صوبة بكره وبتحكوا بخاطرك. مع السلامة مع السلامة يا شباب. شو؟ بين شغل الجمعية بين. قال سلمى بعتي وراي بتحبني، ولو صار بدي مين يرد البنات عني كمخول. الله يخليك، إذا مش قادر تلحق أنا بروح أسهر عنك عند ليلى. معلوم معلوم، ليك ليك رح أعطيك ليلى دبر حالك عندها، وأنا بتفضل سلمى. وأنا يا شباب هيك بطلع برا؟ دخيل الله طول بالك أبو دربكة، رح مندبرك. شو أنا مش ابن الجمعية؟ خلص خلص الجمعية رح بتدبرك، بس خليني اروح شوف بكرة سلمى. وأتوقفك ربوقها. بكرة بنشوف. تبقى ميل على جيرتنا وارتاح بساحتنا، وبخيال سياج جنينتنا منتذكر عشرتنا. تبقى ميل وارتاح تقطف لك تفاح، تقضي يومك بجنينتنا ونجدد صحبتنا. تبقى ميل على جيرتنا وارتاح بساحتنا، بخيال سياج جنينتنا منتذكر عشرتنا. الله معك يا ست. اهلا بسبع. شو ما بتعرفيني؟ ولو كسبع نسيتني. يه مينك يا اختي؟ وين شايفك؟ قطيعة، أنا سلمى. يا نوسي يا نوسي، كيف صرتي؟ وعجبك هالشعر الأحمر؟ شو بدل صوفك؟ هيدا خلقة ربه. أنت بعتي وراي؟ إيه. صحيح مثل ما قالت لي لطيفة؟ شو قالت لك؟ عيب عيب. ليش عيب؟ فإذا أنا بحبك؟ معلوم بتحبني ومن هيك بعت وراي. وليش بعت وراي؟ تنقعد. هيك بس؟ ايه نقعد حد بعضنا ونحكي. وبجرسوناج الناس؟ يموتوا. وبتخليني اغمزك. وكيف لكن؟ هلا عشية بالسهرة. بغمزك قدام الناس؟ ايه عشية بدك تيجي تبصر لي بالقهوة. تكرمي تكرمي. عشية عشية. قالوا لنا بيزور فرشنا الطريق زور، وعسياجنا الغويان يتموج المنتور. قالوا لنا بيلوح قلنا اسكتي يا جروح، ويا قلبي هاليوم يمكن بحبه يبوح. نصري نصري، توقف تحت الدرج وبعد شوي بتفوت تعزم سلمى على مشوار، فاهم؟ طيب. وانت مخوت بتفوت بالسلة بعد منه، وانا فيت قبلكم. يلا. دم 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 دم. مساء الخير يا جماعة. أهلا وسهلا بسبع. بعدنا عم نقول كأنه بيجيش. يلا طبيتو طبيتو الفنجين. عدت نشوفك بالأول. يلا يا سلمى، هذا فنجانك؟ هذا فنجانك؟ يا يا لوك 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 لوك، شوف عجايب عجايب فنجانك. شوفي انت في وراكي واحد ختيار سمسار مقلعجي ضريب شقوف بده يبيعك لواحد غريب مثل ما بيع شايبته بنفس اركيله، عرفتي؟ قولي ينعل شايبته. يقطع شايبته. وبدك تنعزمي على مشوار، هلا بخبروك. سعيد يا جماعة. أهلا بنصري. كيف جرى؟ كلفوني ناس أعزمك على مشوار بكرة. مين مين؟ طولي بالك طولي بالك، عود يا نصري عود. صدق البرج ولا ما صدق؟ صدق. وجاييكي سلة كرز هدية وبالنص 3 تفاحات ونجاستين، هلا بتوصل. سعيدة. أهلا بمخول. تفضلوا سلة هالكرز وفي بالنص 3 تفاحات ونجاستين. ليش معذب؟ هاي ناس قرايب كان بيعتينا. شو هالبرج كسبة؟ يلا تنكمل، عود حدك يا نصري مخول عدو. جاييك عريس من حلاته من صفاته، شاب طويل طولي، وشه دور رغيف الكماج، أحسن شباب هالضيعة، عرفتي؟ مين؟ أنا. مش عاجبك؟ بلا بتعجبها، انت زينة شباب هالضيعة. نسيت قلك بدك تستلمي مكتوب من الجمعية، شلحولك إياه من الطاقة ولا بعد؟ فإذا انتو الجمعية. ومن شو عرفتي؟ من خطك. هيدا مش خطه. فإذا خطك يا نصري. دخلكون مين رئيس هالجمعية؟ هاي بتلات روس. وشو غايتها؟ هاي لا تحرق ولا تغرق. غايتها شحت المستر دبلان من الضيعة هو وسمسار ابو فارس. وغايتها تجوز بنات وشباب الضيعة لبعضهم، بدكم أشرف من هالغاية؟ الله ياخذ بيدكم. يلا يا نصري هات لك شي موال. يلا نصري اطلع لك شي طلعية. روح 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 روح. سماع. حلوة جميلة ساحرتني عيونها، جوات قلبي بضمها وبصونها يابا. عرفتي يا مين؟ أوف، كل ما التفتت وحنت على القمر بيصير يتفيا بريف جفونها. بيصير يتفيا بريف جفونها. سعيد يا جماعة. أهلا بأبو فارس وبالمستر دبلان. أهلا فيكم، شو عاجقة؟ مبين سبع والشباب هون. مين سبع يا ست؟ شو اسمك؟ لطيفة. Oh I see يا ست لطيفة. دخلك سكوت، هيدا سبع قتال قتلة هو ورفقاته. وشو بدهم؟ بدهم البنت بالقوة. I see. يا ابو فارس ما عرفتنا على الاستاذ. ولوكا مخول ما سمعتوا فيه؟ لا. حضرته المستر جبلان المغترب الشهير. يا مستر جبلان بتعرف الشباب؟ Oh yes yes، سمعت اللازم. وبعد ما عرفنا القصد من زيارتكم للبيوت، المستر جبلان بده يصير صهر الضيعة. وانت شو وظيفتك معه؟ عم عرفه على الناس. يعني سمسار. لك ابو فارس شغلتك مش مزبوطة. ها؟ ليش يا سبع؟ لأنه ما خليته لبيت، لازم يحس في شباب بدها تروح تسهر وتلفي. روحوا، مين ربطكم؟ هذا مش كلام، نقوا بيت وروحوا عليه. روحوا مثلا عند بيت المختار. ابدا، بنت المختار بتخص الجمعية، روحوا عند ليلى بنت المعلم صالح. ما بيصير، بنت المعلم صالح بتخص الجمعية كمان. طيب الهون؟ ابدا، هون مركز الجمعية. حيرتونا يا شباب، نحن نقينا سلمى وما بقى نغير. سلمى خطيبة سبع، هلا بصرنا بالقهوة وطلع هو العريس. وبدنا نخطب بكرة. No، نحن بدنا نخطب اليوم. ما بيصير شي بلا اذن الجمعية. جمعيتكم فارطة. دخلكن لا تزعلونا المستر دبلان. ايه ايه دخلكن شرشوح القرقة. قولي له يضب هالغليون ويمشي اشرف له. روقوا يا شباب شوي، ليش ما بنسأل سلمى شو رايها؟ احكي يا سلمى. قولي مين بدي. أنا بدي المستر دبلان، بحبه وبدي سافر معه. فهمت. روحي روحي، وإن لقيت أعتق منك رجعي، اللي من جيلك جوزوا ولادهم. Yes، أنا بدي هيك. مفهوم، ادري ولقيت غطاها. باركولو للمستر دبلان، باركولو. ايه باركولو، احتل القلعة، مبروك. روح روح، الله يهنيك، بس لاقي يا مستر دبلان، لا تقربهاش للمي، بتحل البوية عنا. قوم يا شباب، حكاية وغلطة. روح روح، انت ربو وبتضلك ربو. بخاطرك يا سمسار العرايس، بخاطرك. يلا يلا، وهم بوهم، كله حب وهم. ربو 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 ربو، حاجة تضلك معجوق. ربو ربو، كاسة قلبك بالسوق. صاروا كم مرة مرة تعشق وتصفي مرة، قضي عمرك محروق، بتشم وما بتدوق. روق روق. يا ربوق. ربوق ربوق حاجة تضلك معجوق. ربوق ربوق كاسد قلبك بالسوق. ربوق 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 وهم وهم.